أهلا وسهلا ومرحبا بكم متابعي قناة لنستفيد معا في فيديو جديد. كيف يؤثر الطلاق على الصحة النفسية للرجل؟ تتأثر صحتنا النفسية بعلاقاتنا الاجتماعية في مراحل الحياة المختلفة بمدى قوتها أو فتورها، وبما أن الزواج هو أحد الروابط القوية في حياتنا والذي يتمحور حوله عدد كبير من الأمور الاجتماعية والاقتصادية والنفسية أيضا، فإن قرارا مثل الطلاق يصحبه عددا كبيرا من التغيرات النفسية العميقة والتي تنعكس بدورها على كل مناحي الحياة، وعلى رأسها الصحة النفسية للرجل. في البداية يجب الإشارة إلى أن المشاكل الزوجية ترتبط ارتباطا وثيقا بالفهم الخاطئ والمعتقدات الغير العقلانية للزوجين. كذلك فهي ليست خطأ طرف واحد، بل تعتمد على قدرة الطرفين على التأقلم والتغيير والإخلاص للارتباط الأسري، إلى جانب الأدوار والحدود الواضحة بين الأزواج والتعاون بدلا عن علاقة تنافسية. الحالة الاجتماعية والصحة النفسية للرجل. على الرغم من أن آثار الطلاق على النساء والأطفال كانت ولا زالت موضوعا شائعا للبحث أكثر من الرجال، حيث إن النساء غالبا ما يستثمرن عاطفيا في علاقتهن أكثر من الرجال، وبالتالي يكون التأثير العاطفي للطلاق عليهم كبيرا، فإنه قد يكون هناك آثار نفسية عميقة للطلاق على الرجال أيضا. بجانب التأثير على حياتهم الاجتماعية، فالرجال المطلقون لديهم معدلات أعلى للوفيات وتعاطي المخدرات والاكتئاب ونقص الدعم الاجتماعي مقارنة بغيرهم من المتزوجين أو العازبين. تشير دراسة بشأن الارتباط بين الحالة الاجتماعية والصحة النفسية إلى أن للطلاق تأثيرا سلبيا على الرجال، فمقارنة بالمتزوجين الرجل الأعزب أو المطلق أو الأرمل يكون أكثر عرضة للإصابة بالاكتئاب وتدني احترام الذات، وكذلك التأثير السلبي على الصحة العقلية. بالإضافة إلى ذلك، فالأشخاص الذين يتعرضون للطلاق يعانون من مجموعة من المشكلات النفسية، بما في ذلك زيادة التوتر، انخفاض الرضا عن الحياة، زيادة التردد إلى عيادة الأطباء النفسيين مقارنة بمن يظلون متزوجين، إلى جانب فقدان الفوائد الحياة الزوجية والتي قد تؤدي دورا مهما كحاجز ضد الإجهاد الطبيعي في الحياة. فهناك أيضا فقدان ذلك الإحساس الشخصي بالهوية والذي يكتسبه الرجل من حالته الزوجية وتعريف نفسه كزوج أو أب يشعره بالمسؤولية تجاه زوجته أو أطفاله، خاصة في المجتمعات الأكثر تقليدية والتي ترتكز بقوة على الزواج والأسرة. الشعور بالوحدة والعزلة الاجتماعية. غالبا ما تختلف ردود الأفعال والآثار النفسية تجاه المواقف مختلفة من شخص إلى آخر، وكذلك في حالة الطلاق، فكل فرد يستجيب للأمر بطريقة مختلفة، فخطر حدوثه نتيجة سيئة يختلف اعتمادا على مدى قدرة الفرد على التأقلم بعد الطلاق. وكيف كانت الحياة الزوجية قبل أن يقرر الزوجان الانفصال؟ هناك مجموعة متنوعة من العوامل التي تتقاطع لزيادة مخاطر المشاكل الصحة العقلية بين الرجال الغير المتزوجين. تشير الأبحاث إلى أن الرجال الغير المتزوجين يعانون من معدلات عالية من الشعور بالوحدة، والتي يمكن أن تتركهم معزولين عن المجتمع المحيط. هذه الوحدة هي عامل خطر لمجموعة من المشاكل الصحة العقلية، بما في ذلك الاكتئاب، تعاطي المخدرات، والانتحار. في السياق ذاته، تشير الدلائل إلى أن النساء أكثر عرضة للاحتفاظ بشبكات أكبر من الأصدقاء والعائلة الممتدة عند الزواج، في حين أن الرجال أكثر عرضة للاعتماد أساسا على شركائهم وأطفالهم أيضا للتفاعل والدعم الاجتماعي. هذا يعني أن الرجال هم أكثر معاناة من انخفاض الدعم الاجتماعي بعد الطلاق، ما قد يتركهم وحيدين ومعزولين عندما يحتاجون إلى الأمان الاجتماعي حينها. كذلك
فالرجال قد يعانون بشكل أكبر لأنهم في الكثير من الأحيان يفقدون منازلهم وأطفالهم وعائلتهم، ما يؤدي إلى شعور بفراغ كبير يولد الشعور بالذنب والفشل. مراحل الطلاق العاطفية. جدير بالذكر أن الزيجات لا تنهار بين عشية وضحاها، فهناك مراحل من التحولات العاطفية التي يتم المرور بها قبل إنهاء أي علاقة. كذلك فقرار الانفصال لا يكون نتيجة حادثة واحدة، كما أن التفكك ليس خطأ طرف واحد بالكامل، بل هو نتيجة معاناة الشريكين، وعادة ما يسبقه إما انفصال عاطفي أو نفسي ينتهي بالطلاق قانوني، ما ينتج عنه مجموعة من المشاعر المتناقضة المرتبطة بكون المرء في دور البادئ الذي يريد الطلاق أو المتلقي لقرار الانفصال بينما هو لا يريده. تتمثل مراحل الطلاق العاطفية التي عادة ما تمتد إلى عدة سنوات. أولا، تنحية أحد الطرفين. تشمل تلك المرحلة مشاعر مبهمة من السخط والاستياء الدفين مع وجود مشكلات حقيقية لكن غير معترف بها. كذلك يبدأ تطوير استراتيجية الانفصال مع وجود مشاعر الخوف والقلق والشعور بالذنب والغضب، بالإضافة إلى الاكتئاب والحزن. ثانيا، التعبير عن عدم الرضا. في هذه المرحلة يتم التعبير عن عدم الرضا في العلاقة أو عدم التوافق للطرف الآخر واللجوء لاستشارات زوجية، بالإضافة إلى وجود مشاعر كالتوتر، شعور بالذنب والشك والحزن. ثالثا، قرار الطلاق. تشمل هذه المرحلة خلق مسافة عاطفية، ونادرا ما يمكن التراجع عن قرار الطلاق. يبدأ الشخص في التفكير في الطلاق ويشعر بالإنكار والاكتئاب والرفض وتدني احترام الذات والغضب، ويشعر كلا الطرفين بأنه الضحية للطرف الآخر، وتنتابه مشاعر الغضب والاستياء والحزن والشعور بالذنب وقلق على الأسرة. رابعا، بدء العملية القانونية. يتم فيها فصل المادي والعاطفي وتحديد مسار عملية الطلاق. يصاحب تلك المرحلة مشاعر كالصدمة والذعر والخوف والشعور بالذنب. يليها مرحلة قبول أن الزواج لم يكن سعيدا أو مرضيا، ويتم خلالها استعادة الشعور بالقوة والسيطرة ووضع خطة للمستقبل وخلق هوية جديدة. يرافقه تجاوز الأطراف مرحلة اللوم والغضب إلى مرحلة التسامح والاحترام. إن بناء علاقة قوية وصحية كالزواج هو أمر شديد الأهمية للتمتع بصحة نفسية وعقلية جيدة، لكن الأمر يتوقف على استثمار كلا الطرفين في العلاقة كي تستمر وتزدهر. إذا توقفت تلك المحاولات في البناء والتأقلم مع مستجدات الأمور، قد تكون تلك بداية تصدع العلاقة وإنذار بضرورة إيجاد حلول قبل انهيارها. إلى هنا ينتهي هذا الفيديو. أتمنى أن ينال المقطع إعجابكم، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة مع تفعيل خاصية الجرس ليصلكم كل جديدنا. دمتم بأمان الله وحفظه. إلى اللقاء. شكرا لكم.